l'exercice 2 ديال لو سيستيم. عندي ان سيستيم بغيتي دير لا ميثود، يعني اللي بغيتي انت غنديرو ليه الحل، ولكن هنا لا سبستيتيسيون كاين اللي عطات دابا السيستيم بحال هذا كيمشي يقلب على اكس، يقلب على هاد اكس شحال كيساوي، كيدير 5 اكس ايكالا y موان 4 وكيدير اكس ايكالا y موان 4 سور 5. مزيان صحيح، ما كاينش اللي غيمنعك باش يجي لهنا بلاصه اكس يدير y موان 4، ولكن مالك على حالتك. علاش ما نمشيوش حنا نسامبل، نقلبوا على شي حاجه سامبل؟ شنو هي؟ او ما عطيني y ايكال، راه غادي غير نجي نحيد هذا ونبدلو بهذا، اشنو غيولي عندي؟ غنخلي هذا الاول 5 اكس بلس 4 ايكالا y، غنجي للثانيه 6 اكس موان، ياك هاد y اش كيساوي 5 اكس بلس 4، هاد y غنعوضو ب 5 اكس بلس 4 entre parenthèses الله يرضي عليكم ايكالا 2. كتولي عندي هاد ايكواسيون 1 ايكواسيون 2. كنعاود نكتب هاد ليكواسيون 1 كنكتبها كيما هي، حيت خصني نحسب اكس باش نلقى y ايكالا y. هنا كندير لو ديفلوبمون 6 اكس موان 5 اكس، الا كان لو سين موان قبل كيبدل لي سين، موان 4 ايكالا 2. غنجي نكمل هنا 5 اكس y ايكالا 5 اكس بلس 4 ليكواسيون 1. راهي قلبت على سبقت على هادو. 6 اكس موان 5 اكس هي اكس، 6 دراهم حيدنا منها 5 دراهم كتبقينا 1 درهم، وكنقولوا غير درهم يعني بلا ما نكتبوا ديك 1 اكس. هاد موان 4 غنحولوها لهنا غتولي بلس 4، و 2 بلس 4 هي 6. اش كندير؟ لقيت دابا اكس ايكالا 6، كنرجع ليكواسيون الاولى كنحيدو اكس ونبدلوه ب 6، حيت دابا ملي لقينا اكس غنلقاو y. 5 فوا 6 بلس 4، 30 بلس 4 هي 34. دونك x ايكالا 6 y ايكالا 34. غنجي نمشي غير لبغويون باش نعرف لي ريبونس ديالي. نعوضو هنا x ب 6، 5 فوا 6 هي 30، 30 بلس 4 34، عطاني 34 دونك صحيح. هنا عاوتاني واش غيعطيني 2 ولا لا؟ x 6 فوا 6 36 موان y 34، دونك 36 موان 34 هي 2، دونك الجواب صحيح. دونك la solution du système est le couple الزوج، حيت لي كوردوني ديالو ب x و ب y. x ايكالا 6 y ايكالا 34. مزيان، اذا دابا لقينا هذا 6 34 ما غنمسحوش وغتعرفوا علاش. غنمشي لا كيسيون 2. La question 2 c'est un problème. اللي غتشوفوا غتلقاو عندكم في الرابط. Un groupe de personnes a réservé dans un restaurant. Toutes les tables sont identiques. يعني لي طابل كاملين بحال هذيك الطبله مثلا كيريحوا فيها 6، يعني كاملين كيريحوا فيهم 6. الطبله كيريحوها في 5 بيرسون، لي طابل كاملين فيهم 5 بيرسون، ولكن حنا مازال ما عرفناش، هما قال لنا غير ايدونتيك يعني راه بحال. سي كنهز سيلو الورقه في البغويون، سي كنبدا نخربط. Les personnes sont réparties sur 5 tables. يعني إلا فرقناهم على 5 tables. Il reste 4 personnes non placées. غيبقاو لنا 4 اللي هي لي بيرسون ما كاينش فين يجلسوا. دونك إلا خدينا 5 ديال لي طابل وجلسنا فيهم هاد لي بيرسون اللي ما عرفناهمش اكس، الا كانوا مثلا 10 ديال الافراد في كل طبله يعني 50 فرد، لان كانوا 4 الافراد في كل طبله يعني عندنا 20 فرد، دونك ما عرفناش 5 اكس
اذا من هنا غنعرف بلي اكس اللي خاصني هو لو نومبر دو بيرسون. كنبدا غير نخربق، مازال ما غنكتبش انا في الورقه. لو نومبر دو بيرسون غيشيطوا ليا 4 ما كاينش فين يجلسوا. اشنا هما هادو؟ هما عدد الافراد. اذا هذا كيعطيني سواء هنا باردون اكس هما اللي غيجلسوا، يعني باغ طابل، يعني اللي غيجلسوا في كل طبله. هادوك الربعه راه ما جالسينش، ما كاينش فين يروحوا في الطبله. ولكن الا جمعت انا هادو اللي جالسين وزدت ليهم دوك الربعه اللي واقفين ما مريحينش، شحال غيعطيني العدد الاجمالي ديال الافراد، لو نومبر توتال دو بيرسون. اذا غنسميه y هو لو نومبر دو بيرسون و x هو لو نومبر دو بيرسون باغ طابل، يعني شحال من فرد كاين في كل طابل. سي لي بيرسون، يعني مازال كاع ما شفتش لا كيسيون. سي لي بيرسون يعني قال لك الا درنا هكا، يعني كندخلوا مثلا شي ريستورون كنقولوا نجلسوا بخمسه في طبله ونشوفوا شاطوا لينا 4. نقدروا عاوتاني نديروا مثلا شنو ممكن نديروا، سي لي بيرسون سون ريبارتي سور 6 طابل، يعني الا فرقناهم دابا على 6 ديال لي طابل. سي اكس دو بلاص سون انوكيبي، يعني غيبقى لينا الطبله الاخرانيه فيها 2 بلايص خاويين، ماشي غيشيطوا لنا ما كاينش فين يجلسوا، 2 بلايص خاويين. يعني واش هاد 6 طبال غيعمروا كاملين؟ لا، غنقصوا 1 2 ديال الافراد، حيت واحد الطبله في الاخر غيخصوها 2. اذا شنو هو هذا كاملين؟ هو عدد الافراد. اذا هنا حطيت لو سيستيم بلا ما نحس، غير كنترجم لو بروبليم. كنشوف دابا لا كيسيون calculer le nombre de places à chaque table et le nombre de personnes. اذا غنجي نسمي هاد x هذا x soit x le nombre de personnes à chaque table là par table, et y le nombre de personnes، يعني العدد الإجمالي ديال الأفراد. دونك إذا قلنا 5x plus 4 égale à y، 6x moins 2 égale à y. دابا ليلات كنحطو لو سيستيم. اول حاجه كنشوفو كاين لي لعب اللي كيمشي يدير لا سوليسيون ديال لو سيستيم مزيان، ولكن بعض المرات كيخصك الوقت. كاين لي لعب اش كيدير، كيقارن بين هذا، يقدر يكون هذا لو سيستيم كيهضر على هذا الشيء، وبالتالي كنلقاو الحل بلا ما نعاودو نديرو نفس الحل. علاش؟ دابا الا شفتو ليكواسيون الاولى 5x plus 4 égale à y هي هذه، الثانيه ماشي بحال ولكن نقدروا نردوها بحال. الا غير جبنا هاد y لهنا ودينا هاد موان 2، دونك هادي كتعطينا 5x plus 4 égale à y، 6x moins y égale à 2. حولت y لهنا ولات موان y، موان 2 حولتها لهنا ولات بلس 2. صافي ملي لقيت هادي هي هادي، وغالبا كيكون هادشي. دونك غنقول d'après la question 1، d'après la question 1 ما غاديش نمشي نحل عاوتاني لو سيستيم دو فوا في ليكزارسيس. لا كيسيون 1 لو نومبر هذا اذا اكس شحال عطانا اكس 6، دونك لو نومبر دو بيرسون à chaque table et 6. وغادي نزيد هنا et le nombre de personnes est 34، يعني عدد الأماكن في كل طابل غيجلسوا فيهم 6 ديال الأفراد، وعدد الأفراد هو 34 فرد. نتمنى أنكم استفدتوا، ونتلاقاو في فيديو آخر إن شاء الله.